السلام عليكم ورحمة الله، عواشر مبارك للجميع ورمضان مبارك على الجميع. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفة جديدة اللي هي ديال les cigares معمرين بالدجاج والفرماج، كيجيو رائعين بزاف، كيجيو بنانين في المذاق ديالهم. نبدلو شوية على الحشوه ديال ال vermicelle اولا الشعرية الصينية. هادو تما كيجيو ساهلين في التحضير ديالهم، لا في الحشوه لا في ملي كنبغيو نشكلهم على شكل ديال سيكار كيجيو ساهلين، ما كنبقاوش نتعذبوا مع الحشوه تفرتت اولا شي حاجة، حيت الحشوه كتكون مجموعة. بقاو معايا باش تشوفوا الطريقة والمقادير اللي غادي نحتاجو في هاد les cigares، يعني مقادير باينين وبساطين. غنحتاج هنايا عندي نص كيلو ديال الصدر ديال الدجاج، غادي تشريو الصدر وغادي تطحنوه في الطحانه ال hachoir العادية من الاحسن. وعندي هنايا واحد البوروه كبيرة قطعتها على شكل بحال هكا، اللي ما توفرش عنده البورو غيدير البصله حريف اولا البصله خضاريه. عندي الملحة وعندي الزيت البلدية، عندي تقريبا واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة، 3 الفصوصه ديال الثومه، عندي شوية ديال البزار، شوية ديال الزعتر، وعندي هاد العطريه هادي ديال les pâtes اولا ديال مخلطه هاد فيها هاد les épices. الا ما لقيتوهاش يعني بلاش منها ما ديروهاش، كتباع لمالين الحلويات ومالين ديال اللي كيبيعوا هاد المستلزمات ديال العطريه. هنا غادي نجيبو اول حاجة الطريقة ديال التحضير، غادي نجيبو مقلة نشعلو عليها البوطه تكون متوسطه العافية، غادي نديرو فيها الزيت البلدية والزبده والثومه، وغادي نضيفو على هذا البورو هذا كيجي مذاقو تيعطينا مذاق احسن من البصله. يعني ممكن لكم تشريو غير وحده، ماشي ضروري تشريو كيلو كامل. وعندي هنا شوية ديال الملحة، ما نكثروش الملحة بزاف حيت باقي عندنا المكونات الاخرين مالحين. مازال غادي نضيف الفرماج احمر والفرماج كريمي ديال الدهن كريمي. صافي هنا من بعد ما طاحت لينا شوية هذاك البرو غادي نبقى كنفرتت فيها بحال هكا بهادي ب spatula. صافي هي محدها كطيب وهي كتقصح وكدغيا كتفرتت. كنستمر بحال هكا. هنا مازال ما ضفت العطريه لا والو. هنا غنضيف غير شوية ديال الملحة، غنضيف ثاني البزار وشوية ديال الزعتر وشوية من ديك العطريه، حيت ما غنضيفهاش دابا حتى الاخر، هي في الاخر كتنسم لينا هاد les cigares هادو. اللي ما عندوش غادي يكتفي غير بالزعتر، كيجيو بنانين بزاف. ضفت هنايا تقريبا واحد نص معلقه صغيرة ديال الموطار، حتى هو كيعطيها واحد الحموضة وواحد المذاق زوين فهاد les cigares هادو، كيجيو زوينين بزاف. صافي كنستمر هكا كنخليها كتشحر شوية من طبيعة الحال. صافي هنا من بعد ما تشحرات كنطفيو عليها. صافي هنا من بعد ما خليناها تماما كتبرد غادي نضيف عليها هنايا الحك ديال الفرماج من الوزن ما بين 200 حتى 170 غرام. الا لقيتو ديال 200 غيكون احسن، انا ما لقيتش خدمت غير هذا اللي لقيته. صافي هنايا عندي تقريبا واحد 100 غرام ديال الفرماج احمر محكوك، وغادي نضيف الزعتر وداكشي اللي بقى ليا من العطريه، تقريبا واحد نص معلقه صغيرة اللي كنحتاجو في هذا كله باش كيجينا منسم، كيجينا زوين بزاف. هادي سيكار هادو ضروري تجربوهم. غادي نحركها مزيان مزيان وغادي نخليوها هنايا، غادي نشكلوها على شكل ديال الاصابع بحال هكا كيف كتشوفوا، وغادي نخليوها في الثلاجة غير تشد راسها شوية. صافي غادي نبداو كنعمرو في البريوات ديالنا. هنايا جبت شوية ديال الطحين وحركته في شوية ديال الماء باش كنلصقوا البريوات هادي راه اولا السيكار، الطريقة راه معروفة. عندي انا الورقة كبيرة قطعتها على 6، الا عندكم ورقة صغر من هادي غتقطعوها على 4 من طبيعة الحال، باش غيجيكم على هاد القياس هذا، ما يجيكم ما كبارين ما صغارين. صافي كنبدا هكا تنحط هذاك الصبيع بحال كيف كتشوفوا، كندير عليه الورقة وكنبدا كنجمعو بحال هكا. هذوك الجناب كنجمعهم هكايا مع بعضياتهم وكنسدهم بشوية ديال العجينة باش كيجيونا مطويين مزيان وكيجيو مجموعين. هنايا كنعاود معكم باش تشوفوا الطريقة، درت جوج ديال les cigares باش تجيكم سهلة. كنفيكسيهم بهذيك العجينة بحال هكاك وكنديرو في الاخر ديال les cigares بحال هكا باش كتجينا مجموعة وكتسد وكنلصقو، كتكون هذا هو اللصاق ديال السيكار ديالنا. صافي غادي نستمر انا هنا حتى كنكمل الكمية كلها اللي عندي. انا راه شاط ليا الورقة بزاف، حيت الورقة هذه اللي خديت كبيرة بزاف و قسمتها على 6 وبقات ليا، ودرت منهم les cigares ديال البطاطا. كيف كتشوفوا تبارك الله خرجت ليا 30 وحده ديال الدجاج و 30 وحده ديال البطاطا. صافي هنا غنبداو كنقليوهم، كنديروا الزيت، وغتكون الزيت ما غتكونش سخونة، غتكون متوسطه ما بين باردة حتى متوسطه، باش زيت السيجار ديالنا يجيو مقرمشين ومقليين مزيان. كيف كتشوفوا اما درناهم الزيت سخونة الورقة دغيا كتحرق وما كيطيبوش من الداخل، ما كيذوبش هذاك الفرماج. صافي كنبقى كل مرة كنقلبهم حتى كيتحمروا وكيجيونا محمرين زوينين ومقرمشين بهذه الطريقة ديال اللي قلت لكم. ما كنخليوش حتى كيتحمر من واحد الجهة. وبالنسبة اللي بغى les cigares ديال البطاطا غادي نخلي لكم الرابط تحت اسفل ديال الفيديو في صندوق الوصف مع المقادير ديال هاد les cigares هادو. صافي كنستمر بحال هكاك حتى كنقليهم. انا قليت هنا واحد الكمية باش نوريكم كيفاش كيجي، والاخرين راه جمدتهم عاد درتهم في les sachets هكا ديال المجمد. صافي غنفتح معكم وغتشوفوهم كيفاش كيجيو من الداخل، تيجيو رائعين بزاف. ضروري تجربوا هاد les cigares هادو، غادي يعجبوكم بزاف في رمضان ان شاء الله. وعواشر مباركة للجميع، نتلاقاو في فيديو اخر جديد. هادو les cigares ديال البطاطا كيف كيجيو زوينين بزاف، ضروري تجربوهم. غنخلي لكم الرابط. نتلاقاو في فيديو اخر جديد. بسلامه، عواشر مباركة للجميع.